طيب انا عايزه اشرح لكم الموقف عشان الناس اللي بتفضل تسال. دي الماسوره اللي هما نزلوا منها، تمام، وانا سامعه الصوت جاي من هنا عمال يعيط، فانا شلت البتاعه دي وفتحتها بس مش راضي يطلع. في فتحه هنا اهي بس مش راضي يطلع. رميت له شويه تونه وقلت يمكن يشم ويطلع لي، مش راضي يطلع لي ولا راضي يطلع من هنا. فمن هنا انا مش عارفه اتصرف ازاي، ومفيش عندي حل تاني. معنديش حل تاني، اللي يعرف حاجة يقول عشان اعرف اتصرف. طب اعمل ايه؟ انا سامعة الصوت بس مش عارفة اتصرف ازاي، مش عارفة هو فين. هل هو بيسمع صوتي بيخاف؟ سيبها له مفتوحة يمكن يطلع لوحده. اعمل ايه طيب؟ ايه الحل؟ انا مش عارفة اتصرف. انت السبب. اعمل ايه دلوقتي انا؟ اجيب عيالك ازاي؟ اعمل ايه؟ اجيبهم منين؟ اتصرف ازاي انا دلوقتي؟ اهو بيعيط لامه، بيعيط لامه عايز يطلع، ودماغه بانت بس انا مش عارفه اشيله، بيعمل يخربشني. هتصرف ازاي؟ يلا حد يقول بسرعه. اهو اهو هطلعه ازاي؟ هطلعك ازاي؟ طيب حاضر حاضر يا ماما، حاضر حاضر، يلا هشوف طريقه. استنى استنى. طيب حاضر. خربشني جامد، حاولت اطلعه مش راضي، خايف. طيب هو دماغه طلعت والبتاع صغيرة عليه، مش عارفين نطلعه. اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ مش عارفه اتصرف ازاي. اكسر في ايه؟ طيب ما دي ما بتتكسرش البتاع دي. طلعته طلعته يا عيال. خربشتني؟ عاجبك كده؟ ماشي هنقفل الزفته دي. اخوك فين بقى؟ اخوك فين؟ اهو في لسه كمان واحد بس انا معرفش هو فين، مش سامعه له حس. الله اعلم بقى عايش ولا لا. طب سؤال بقى، هل ينفع احميه عشان انضفه من اللي هو فيه ولا لا؟ مفيش شكرا. مفيش اي نوع من التقدير؟ مفيش نوع من التقدير؟